حاولت اطلع لكم الصالون على Google Map حتى احط لكم الصورة، ما لقيته. اسمه ليا، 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 هو لام يا ألف. صاير بالمنصور. وين مول المنصور؟ بظهر مول المنصور اكو صالون اسمه ليا سبا، هو صالون. سويت لي هاي الاظافر، اسمه cat eye الموديل. والله أنا فهمت شو الموضوع يضوج، وأنا حكيت عنه قلت دا أشمل الكل أو قلت دا أقصد الكل، حتى لا تجي وحدة تقول إنه أنت مو محور الكون أو مو بس أنت، لا هذا الشيء أتعرض له أنا وتعرضوا له هواي بنات غيري، يعني تخيلوا أنا بوحدة من الحفلات، بدون ما أذكر حفلة شنو، واحدة من الحفلات اللي تصير بدبي دا أرقص، وحدة من البنات جت سألتني قالت لي أنت مسوية نحت؟ ليش بس؟ لأنه لابسة فستان، الفستان X small كان ومطلع خصري حلو، طالع جسمي حلو. بنات يكرهون بنات أو يحكون عليهم، والله ما حلو. يعني إذا إحنا نكره بعض الشباب شو يسوون؟